يا صباح الفل، صباح السعادة، صباح كل حاجة حلوة على أجمل وأحلى متابعين عندي في القناة. النهاردة جاي لكم بطريقة تصليح المكنسة الكهربائية. معايا المكنسة، طبعا في ناس كتير بتشكي إن المكنسة بتاعتها مش بتشفط التراب، وكل ما بتشغلها ما بشفطاش التراب الناعم ولا الحاجات الخشنة. هوريكي دلوقتي إيه السبب. أول حاجة معانا هنمسك المكنسة، نفك الحديدة دي اللي فيه، نفك الخرطوم بتاعها، وأوريكي إيه بيبقى جواها. نمسك الماسورة دي، طبعا بتبقى جواها حاجات محشورة، تطجيها على الأرض، تخبطيها كده لغاية ما تنزل أي حاجة محشورة جواها. طبعا بيطلع معانا حتت ورق وقشر لب وحاجات. هتمسك كده الراس بتاعت المكنسة طبعا الوش ده هو أهم حاجة في المكنسة كلها. الوش ده لو في حاجة متصدرة جواه أو في حاجة مركونة فيه مش هيخلي المكنسة معاكي تشفط أبدا. هعمل اللي تعمل ايه يا مفيدو. اول حاجه كده هفك المسامير، مسامير صليبه طبعا، باي مفك عندك تروحي فكه بيها المسامير دول 4 مسامير. بعد ما نفك ال4 مسامير هوريكي تلاقي ايه جواها. طبعا انا المكنسه بتاعتي الصيانه دي انا بعملها لها كل شهر، طبعا عشان كده المكنسه بتاعتها تلاقيها نظيفه، مش هتلاقي فيها حاجات كتير. هفكوا اخر مسمار في المكنسه واوريكي بتلاقي ايه جواها. طبعا انا فكيت المكنسه قبل كده فطلعت معاي حاجات كتير، لان انا بخيط على المكني، فتتلاقي قصاقيص القماش والحاجات دي بتلاقيها جواها. شايفين المكنه انا طبعا بنضفها كل فتره، فمش بتلاقي حاجات كتير. انت تحت الوش دي هتتلاقي قشر لب، وهتتلاقي شعر، وهتتلاقي فتل، وهتتلاقي بواقي قماش. طبعا هنضفوها حته حته عشان تنضف معانا. بما نفك كده وتطلعي في تطلعي منها الشعر ده كله، وفي حاجات بتبقى محشوره برضو طلعيه معاكي. الحته دي بتبقى جواها حاجه محشوره جواها. انت تبصي كده من الماسوره بتاعتي، لو وعيتي اي حاجه تدخلي معلقه سكيني وتروحي متلفيها بيه. طبعا انا لما زي ما بقول لك ان انا منضفاها قبل كده، مش هتلاقي فيها حاجات كتير. هتطلع الشعر ديتي كله والبواقي الفتل دي من الوش بتاعها اللي هو الراس اللي بتكنسي بيه. طبعا المكنسه ان هي نظيفه معاي، طبعا ما طلعش حاجات كتير، لان انا بقول لك ان انا بعملها كل فتره نفس الصيانه دي، بفكفكها كلي وانضفها والمعها وبرجعها جديده زي ما هي. هنرجع الوش زي ما كان، في سوستين على الجنب، تمسك السوسته تحطيها زي ما كانت، وتروحي مريحه الوش. لازم تظبط الوش زي ما هو، وتحط المسامير اللي هي الطويله ورا، في مسمارين صغيرين من قدام تربطيهم ربطه كويسه خالص. وبكده راس المكنسة نكون طلعنا كل اللي جواها. وهنكمل الفيديو بتاعنا وهوريكم، هخليكم المكنسة ترجع جديدة زي ما هي. لو معاكي مكنسة قديمة ومش قادرة تشفط، جربي الفكرة دي فيه، هتخليك المكنسة ترجع جديدة زي ما هي. كده انا خلصتها. هجيب خلق كده مبلولي، اي قماشة عندك مبلولي، وتروحي منضفة المكنسة بتاعتك، تخلي المكنسة ترجع جديدة وبتلمع زي ما هي. اهم حاجه الراس دي، هي الراس دي لو انت ما كنستها، لو ما نضفتهاش كويس، راس المكنسي مش هتشفط معاكي ابدا. والماسوره بتاعتها تكون الماسوره مسلكاها ومنضفاها، تدخلي فيها اي عصايه اي خرطوم وتنضفيها بيه. بوريكي دي اللي هي بتعلي المشط بتاع الكنس وبتنزليه تاني من نفس الزرار. هنا بقى هنمسك الماسوره طبعا نمسكوها لما تلميها حلوه، ما تسيبيش اي حاجه في المكنه الا ما تمسحيه. ده الخرطوم، دي الماسوره بتاعتنا اللي خلاص مسحناها ونضفناها. هتمسك الخرطوم طبعا تبصي جواه وتطجيه على الارض. لو في اي قماش اي ورقه اي حاجه، لما تخبطيه على الارض تطلع معاكي وهينضف. لما عنا نضفناه، هنمسك بقى المكنسه ذات نفسها. هتفتحي المكنسه، طبعا ليها مكان للفتح، ده الوش من قدام، ده المكان اللي بيتجمع فيه التراب، ده الكيس بتاع التراب. مش هنعمل اي حاجه فيه دلوقتي، هخليه اخر حاجه في المكنسه. اوريك انا هعمل ايه في كيس التراب ده، مليان تراب للاخر. في هنا اللي تنظفيها براس المكنسة، طبعا بيد جروف، وتنظفيها تنظيفة حلوة. ده معانا اللي هي بتاعة الفلتر. ايه ده يا ام فيلو؟ دي الفلتر ده اللي هو بيطلع معاك الريحة الحلوة او الريحة الوحشة. ده طبعا ركناه مع الكيس المكنسي عشان في الاخر هوريك هتعمل ايه فيه تاني. تيجي للجزء من ورا دي هتفتحيه، هتطلع معاك الوش دي، ده الفلتر ده تطلعيه، تعمليه باليد الجروف وتكنسيه، وبعد كده تروحي ايه مسحاه مسحه كويسه ونرجعوه تاني مكانه، وتنطفي فيه من جوه ومن بره.
طبعا بيد الجاروف تنظفي الحته اللي هي المكان الفلتر. لازم مكان الفلتر تنظفيه تنظيفه حلوه بالقماشه المبلوله اللي معاكي، وتروحي ماشيه عليها من جوه وتمسحيها وتلمعيه. لازم تحافظي على حاجتك عشان تعيش مده اطول معاكي. المكنسه اللي بالكهرباء دي صدقوني حلوه خالص، بتحافظ على السجاد بتاعك، بتشفط اي تراب ناعم جدا. هوريك كميه التراب اللي هي شفطاها من السجاد عندي، بس انا عشان لميت السجاد خلاص مش هكنس تاني بيه، فهنضيفها تنظيفة العميقة وهدسها في الكرتونة بتاعتي. خلصت كل جزء ده رجعته مكاني. طبعا لما تمسحي وتنطفي كل جزء ترجعيه مكانه. جسم المكنسة من بره هنمسكه بالقماشة المبلولة. بوريكي ان ده الزرار بتاع اللي هو السلك اللي بتاع المكنسي. طبعا بتدوسي عليه هنا بتسحب السلك لوحده، والزرار التاني ده بتاع التشغيل. تمسحيها كده من بره مسحة كويسة خالص، ما تسيبيش حتة فيها إلا ما تلمعيها وتخليها زي الفل. الزرار ده اللي هو المستويات بتاعت السرعات بتاعتي، تخليها عالي أو واطي أو وسط، طبعا براحتك انت بتزودي أو تنقصي. كده مسحت المكنسة همسحها كويس خالص، هخليها بتلمع، هرجعها كأني جايباها من المصنع دلوقتي. حافظي على الحاجة بتاعتك هتعيش معاكي مدة أطول. كده هنا مسحها من جوه. طبعا الجزء ده كله لازم يتمسح، وبكان الفلتر لازم يتمسح، وده بكان الكيس، ده البيت بتاع الكيس. المكنسة تلمعيها تلميعة حلوة بالخلقة المبلولي، ما تزوديش تخليش الخلقة مبلولة قوي، يا دوب هتكون مندية معاكي وتلمعي بيه. مسحناها وخليناها زي الفل، وبعد كده تقفليه. بوريكي هنا ان خليتها زي العسل، وعين المكنسة بتاعتي رجعت جديدة زي ما هي. طبعا انت لو ما عندكيش مكنسة بالكهرباء كل حاجة بتيجي بالراحة، يعني انت واحدة واحدة هتجيبي كل اللي نفسك فيه، كل الأجهزة اللي نفسك فيه. طبعا كل الأجهزة اللي انتوا شايفينها عندي دي أنا جايباها بالقسط، مفيش جهاز مش جايباه بالقسط. طبعا القسط خلاكي بتجيبي كل حاجة. هاخد معاكي الكيس والفلتر وهروح على الحوض اوريك اعمل ايه فيهم. هتفك الكيس ازاي؟ هتكوني مجهزة كيس بلاستيك معاكي، تفك الكيس تشيلي اليد بتاعت الكيس ده. وبعدين بوريكي شايفه كميه التراب اللي هي شفطاه، كميه ناعمه جدا. اوعي تفضيها على كده، لا، تدخليها جوه الكيس عشان كميه التراب دي ما تبهدلكش الدنيا، لانك لو فضيتيها فضي التراب الناعم بيطير معاكي بكل سهوله. تفضيها كده في كيس، تحاولي على قد ما تقدري ما تبهدليش الدنيا حواليك. ادي كميه التراب اللي هي طلعتها معاي، هرمي التراب ده في الزباله. تمسك الكيس بقى، تيجي تحت الحنفيه، تكوني مجهزه شويه بريل وتروحي كباهم عليه وتغسليه غسله كويسه خالص. طبعا باي معطرات عندك، باي مسحوق، باي بريل تغسليهم هيطلع معاك. شايفين كميه الطين اللي هو منزله؟ بينزل الميه وسخه خالص. طبعا نضفوه وخلوه زي الفل. تقلب الكيس من جوه عشان جوه فيه كده فتل وفيه شوائب من التراب، نكنسوها وننضفوها ونغسلوها ونخلوها زي الفل. كده بتغسل الكيس غسله كويسه من جوه. وبعد ما هغسله وهنضفه هاخده كده عند على البلكوني، وهنشر الكيس دي عشان الكيس ينشف معاي بسرعه، وارجع اكمل لكم الفيديو من تاني. بوريك ان هو الكيس بيطلع كميه تراب وكميه طين كتير منه. تمسك الكيس كده لازم هو انت هيتعبك شوي بس تنظفيه وتخليه زي الفل. غسلت الكيس، همسك اللي هي بتاعة الفلتر، وعين بتاعة الفلتر دي تغسليها بشوية معطر بشوية بريل لازم، لأن دي بتطلع معاكي لما تكوني شغلة المكنسة بالكهرباء بتطلع معاكي اللي هي الريحة حلوة. لو انت غسلهاش كويس بتطلع ريحة الزنخة وريحة مش حلوة خالص بتطلع لك من المكنسة انت ومشغلها. انا غسلتها كده بالبرل هترجع جديدة زي ما هي وتلمع، وخلف الريحة اللي هتقعد فيها ريحتها جميلة. خلاص خلصتها كده. هوريكي باقي الكيس اهو ان انا خلصته. حطيت له شويه بريل تاني اخر شطفه ليه، لان عشان يعطي الريحه الحلوه الجميله معانا. خلاص كده هروح بيهم اخدهم كده على البلكوني واروح انشرهم عشان ينشفوا. دي اللي هي بتقفل الكيس من تحت، برضو نغسلها ما نسيبهاش على كده. خلاص كده خلصت، وعين الكيس بيلمع ازاي رجع جديد زي ما هو. كده اللي انا نشفوا على البلكونه وجبتهم. لو انت معاكي شويه معطر ترشيهم على الفلتر وعلى الكيس هيخلوا معاكي ريحه الكيس وريحه المعطر زي الفل. هتمسك كده الكيس وتقفليه،
تطبقيه على بعضه زي ما كان متطبق، وتركب اليد بتاعته. اليد دي هي اللي بتقفل الكيس. خلاص كده الكيس قفلناه قفلة حلوة. همسك كده وارجع كل حاجة مكانها زي ما كانت. دي بقول لك لو في شوية عطر معاكي او شوية برفان او شوية اي حاجة ترشيهم عليهم هتديكي ريحة جميلة خالص في الفلتر. هنرجع الفلتر مكانه زي ما كان. ده كله هحطه بعد ما نشفه تماما. خلاص كده تظبطيه. طبعا ما كانش كده تعدليه الناحية الجنب التاني وتحطيه، لازم يجي في المكان بتاعه مظبوط. كده انا ركبته مكان بتاعه مظبوط وزي الفل. همسك الكيس برضه هريحه مكانه، ليه مجرى كده تحطي فيه تحت الكيس وتقفل معاك. كده الكيس ركب، تفتحيه كده من تحت عشان الكيس يشيل معاك كمية تراب اكتر. نقفل المكنسة بتاعتني كده. المكنسة مسحناها ولمعناها ورجعناها جديدة. لو انت عملت ده كله في المكنسة صدقيني هتشفط معاك التراب كمية تراب رهيبة، واي قشر لب اي قشر فول هتشفطه بكمية رهيبة. انا طبعا بدس المكنسة في الكرتونة بتاعتي. انا بوريك ان هي نوعها فريش وسمارت و200 2200 واط، والوانها طبعا متوفرة الاحمر والرمادي، والضمان بتاعها سنة. بوراك هنا لان هي كل مواصفات نوعيه فريش. المكنسه نوعيه فريش طبعا نوعيتها جميله جدا. ولو تلاحظوا ان انا جايبه جميع الاجهزه بتاعتي فريش، لان شركه فريش اثبتت وجودي. شركه بجد عجبتني جدا. بجيب اي حاجه فريش. هحط المكنسه كده في الكرتونه بتاعتي، مش بدسها في كيس، لا انا محافظه على الكرتونه وبدسها في الكرتونه. لما انا باجي افرش السجاد كله بطلع المكنسه بطلعها على نظافه وبكنس بيه. تحط كده وادي الخرطوم بتاعي. ما تنسيش اي حاجه منها من المكنسه تحطيها في الكرتونه بتاعتي. المكنسه رجعت بجد رجعت جديده معاكي، تشفط كميه تراب رهيبه. هقفل الكرتونه وبكده يكون خلصت المكنسي وخلاص قفلناها. ويا رب فكرة النهارده تكون عجبتكم. وانا زي ما طلبت مني ان انا اوريكم المكنسه ازاي بفكفكها وازاي انضفها، خلاص عملتها لكم. ووصلت معايا لغايه كده ما تنسونيش في اللايك والشير وتفعلي لي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. يا اجمل واحلى متابعين عندي في القناه. شوفوا وشكم على الف خير. باي باي.